انت عارف المقولة الشهيرة بإن العميل دايما على حق؟ أهو بسبب المقولة دي بالذات في واحد نصاب استغل جهل الموظفين وخلاهم يساعدوه بطريقة غير مقصودة عشان ينفذ أكبر عمليات سرقة واحتيال حصلت لأفخم الفنادق العالمية المشهورة. ومع إن المجرم ده حرفيا لف العالم كله عشان يقدر ينفذ كل جرايمه، إلا إنه ما اتقبضش عليه ولا مرة في حالة تلبس وهو بهويته الحقيقية. ولكن في يوم من الأيام رجال الأمن اتمكنوا من القبض عليه بسبب تافه جدا. فمش محتاج أقول لك يا صديقي إن قصتنا النهاردة هي قصة ممتعة جدا لأبعد الحدود، فتأكد إنك تكمل أحداثها للآخر وأنا واثق إنك هتستمتع، يعني هتستمتع. بس أهم حاجة قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك الجميل والاشتراك مع تفعيل زر الجرس. ومن غير أي كلام كتير معاك أخوك محمد، ويلا نبدأ قصتنا. أحداث قصتنا النهاردة بترجع لشاب كولومبي قدر يسرق ويجمع أكتر من 1,000,000 جنيه استرليني. تم تصنيف المجرم ده بأنه أكتر مجرم محتال معروف بالثقة الكاملة والتركيز والهدوء. المجرم ده كان صابب كل تركيزه في استهداف الفنادق الكبيرة والمشهورة، وبمجرد ما يستهدف الفندق المناسب اعرف كده إن هيخرج منه يا إما سارق فلوس أو بطاقات بنكية أو مجوهرات أو حتى جوازات السفر. المحتال ده حرفيا كان فنان في تنفيذ كل عملية هو بيقوم بيها، فكانت من ضمن استراتيجياته اللي دايما بيعتمد عليها إنه بيمتلك عشرات من الأسماء المستعارة وجوازات السفر المضروبة، زائد كمان إن كلامه وتعامله مع الموظفين كان في منتهى الدقة والتركيز، لدرجة إن الموظفين اللي اتعاملوا معاه وصفوه بإن كل كلامه كان عبارة عن سحر أو منوم. فبمجرد ما تتكلم معاه بتلاقي نفسك بتنفذ كل المطالب اللي هو طالبها منك من غير حتى ما تشك بنسبة 1% إن الشخص ده نصاب أو محتال. المجرم ده اسمه خوان كارلوس جوزمان بنتنكور. كارلوس ده استغل الفنادق الكبيرة بالذات لأنها بتجمع بين أهم ميزتين. أول ميزة، العملاء دي مش زي أي عملاء، العملاء دي ناس ثرية ومعاها فلوس كتير. وتاني ميزة ودي الأهم، إن الخدمات نفسها اللي بتكون جوه الفنادق دي بتكون على أعلى مستوى، يعني كل أهداف الموظفين بتكون موجهة على إرضاء العميل بأي شكل من الأشكال. فكارلوس بنتنكور استغل كل المميزات دي لصالحه، فكان أسلوبه في تنفيذ عملياته تقريبا هو نفس الأسلوب. فأول حاجة لازم يظهر بمظهر الشخص الثري، وبعدها يدخل الفندق بكل ثقة ويعرف كل الموظفين إن هو نزيل عندهم، وبعد كده يبتدي واحدة واحدة يفتح معاهم أي كلام عشان بس يكتسب ثقتهم، زي مثلا يتكلم معاهم ويحاول يغير منهم عملات أجنبية، وكمان يطلب منهم أي طلبات على أساس إن هو عميل مهم عندهم جوه الفندق. وعشان الموظفين كانوا دايما حريصين في تعاملاتهم فكانوا دايما بيقدموا له أعلى مستويات من الخدمة. وبعد ما يكتسب الثقة الكافية منهم، كارلوس كان بياخد بعضه ويقعد في أي مكان فيه تجمع للعملاء زي الكافيه، وبعد ما بيقعد جنبهم بيفضل يراقب فيهم لحد ما عينه تيجي على أي شخص يقول أي معلومة عن نفسه أو حتى يتكلم مع الجرسون أو مقدم الخدمة عشان بس يبعت له أكل وشرب فوق على الغرفة بتاعته. فكارلوس لما يحصل على كل المعلومات اللي تفيده في تنفيذ العملية الخاصة بيه كان بيروح لأخطر خطوة، وهي إنه بيطلب بكل ثقة من موظف خدمة العملاء بطاقة مفتاح الغرفة اللي قدر يجمع عنها كل المعلومات الكافية قبل كده، زي مثلا اسم الشخص أو حتى أسماء الأشخاص اللي قاعدين معاه جوه الغرفة. وبعد ما بينتحل اسم صاحب الغرفة كان بيطلب من الموظف المفتاح التاني بتاع الغرفة، لأن للأسف المفتاح اللي معاه ضاع منه. وزي ما قلنا قبل كده كارلوس تعامله مع الموظفين كان بمثابة سحر أو منوم، وعشان الموظف المسكين شافه قبل كده كذا مرة أو حتى اتكلم واتعامل معاه، فهنا خلاص بيقول لنفسه إن أكيد الراجل ده هو فعلا الزبون صاحب الغرفة اللي هو بيتكلم عليها. وبعدها يا صديقي بكل بساطة بيديله المفتاح البديل، وعلى طول كارلوس أول ما بياخد المفتاح بتاع الغرفة بكل ثقة بيدخل جوه الغرفة أو الجناح بعد ما يتأكد إن مفيش أي حد قاعد جوه منها. وبعد ما يدخل جوه أكيد كلنا عارفين إيه اللي بيحصل، بيقلب محتويات الغرفة فوق تحت عشان بس يلاقي أي حاجة ليها تمن يقدر ياخدها ويهرب بسرعة، زي مثلا ساعات، جوازات سفر، مجوهرات، فلوس، أي حاجة حرفيا كانت بتيجي قدامه وليها تمن كان بيستولي عليها على طول. لا ومش كده وبس، بكل بجاحة كارلوس كان بيتواصل مع مسؤولين الأمن في الفندق من التليفون الداخلي اللي جوه الغرفة ويقول لهم بكل ثقة
إن هو نسي الرمز السري بتاع الخزينة، ويا ريت أي حد منكم يجي يساعدني عشان خاطر أقدر أفتحها. وفعلا يا صديقي مسؤول الأمن بيطلع له على الغرفة ويفتح له الخزينة بكل هدوء. وطبعا موظف الأمن ده عمره ما هيشك إن الشخص اللي فتح له الباب هو حرامي أو محتال، لأن بكل بساطة الشخص ده اتصل من تليفون الغرفة وهو اللي قاعد جوه منها، وهو اللي فتح له الباب بنفسه، فأكيد هو ده الشخص صاحب الغرفة. وبعد ما الموظف المسكين ما يفتح له الخزينة وينزل، كارلوس بيفضي كل محتويات الخزينة ويسرقها وياخد بعضه وينزل من الغرفة، وعلى طول يخرج جري من الفندق بكل ثقة وكل هدوء. انت متخيل يا صديقي ان بسبب الدقة اللي هو بينفذ بيها كل عملية، كارلوس ما اتمسكش في ولا مرة وهو متلبس باسمه الحقيقي؟ المهم، حياة كارلوس في البداية كانت صعبة جدا. كارلوس اتولد سنة 1976 في عيلة فقيرة في دولة كولومبيا. يعني مثلا أمه كانت شغالة عاملة نظافة، وأبوه كان شغال مزارع في إحدى المزارع اللي موجودة عندهم جوه البلد. وللأسف يا صديقي بعد مرور شهر واحد بس من ولادته أبوه انفصل عن أمه، وبعدها بفترة قليلة أمه قررت إنها تتجوز من شخص تاني. وفي يوم من الأيام وبسبب معاملة جوز أمه القاسية عليه، كارلوس قرر يسيب البيت ويهرب وهو لسه في سن المراهقة. المشكلة هنا بعد ما كارلوس ما هرب ما كانش لاقي أي مكان يقدر ينام فيه أو حتى أي حاجة يقدر ياكل منها، لدرجة إنه وصل بيه الحال إنه ياكل من صناديق الزبالة وينام مع متشردين في مكان كان قريب جدا من مطار كاهي اللي موجود في دولة كولومبيا. ومن وقتها يا صديقي كارلوس بدأ واحدة واحدة في التحول للأسوأ. ففي سنة 1993 لما كان عنده 17 سنة، في مصادر بتقول إن السلطات الأمريكية مسكته وهو بيتجول داخل مطار ميامي الدولي. ولما جم مسكوه وحققوا معاه قال لهم بصوا بصراحة أنا دخلت مطار كولومبيا خلسة من غير ما حد ما ياخد باله، وجريت على طيارة من الطيارات اللي كانت واقفة جوه المدرج، وطلعت استخبيت جوه غرفة الإطارات لحد ما لقيت نفسي وصلت على هنا. فرجال الأمن والسلطات الأمريكية لما سمعت الكلام ده ما صدقوش منه ولا كلمة، لأن أول حاجة الطيارة دي كانت على ارتفاع 35 ألف قدم. وعشان تقدر حجم الارتفاع ده يا صديقي، الطيارة كانت أعلى من سلسلة جبال إيفرست ب 5000 قدم. وجبال إيفرست دي للي ما يعرفهاش هي أعلى نقطة موجودة على كوكب الأرض. زائد كمان إن في الارتفاع ده درجة الحرارة بتوصل لسالب 40 درجة مئوية، يعني 40 درجة تحت الصفر. فعشان كده كل الخبراء الطبيين نفوا كل الكلام ده وقالوا مستحيل أي إنسان يقدر يعيش وسط الأحداث دي كلها وينجو. ولكن بعض الموظفين قالوا إن هم شافوا كارلوس وهو فعلا بينط وينزل من حجرة الإطارات. فهل الكلام ده حصل ولا ما حصلش؟ الله أعلم. المهم كارلوس في وسط كلامه قال لهم إنه عنده 13 سنة وكمان يتيم الأب والأم وملوش أي مكان يقدر يروح له. فالقصة دي وقتها انتشرت بشكل كبير على وسائل الإعلام، وفي نفس الوقت كمان أثارت ضجة كبيرة لدرجة إن معظم الناس كانوا متعاطفين جدا معاه. ونتيجة لده تم الاقتراح بإن واحد من المحققين يكون وصي عليه لحد ما يظبطوا له ورقه أو حتى يشوفوا هيعملوا معاه إيه بالظبط. وفعلا يا صديقي بعد ما المحقق أخدوا بيته وبقى تحت وصايته، المحقق وزوجته في يوم من الأيام صحيوا من النوم واكتشفوا إن كارلوس سرق كل المجوهرات بتاعت زوجته، وسرق كمان العجلة بتاعته أو السيكل، وسرق كمان صندوق دعم كان فيه حوالي 75 ألف دولار واختفى. وبعد ما موضوع السرقة ده سمع تاني في الإعلام، القنصلية الكولومبية اتدخلت بشكل شخصي في الموضوع، وفي ساعتها جابت كل حاجة تخص ملف كارلوس بنتانكور، وقالت إن سنه الحقيقي 17 سنة، وكمان هو مش يتيم، وكمان مطلوب عندهم للمحاكمة بسبب سجله الإجرامي. فبعدها السلطات اتمكنت من القبض عليه وتم ترحيله لكولومبيا سنة 1994 وسنة 1995 بعد ما حاول مرة تانية إنه يدخل أمريكا بنفس الطريقة. وفعلا كارلوس جه في دماغه فكرة سرقة الفنادق الكبيرة، فقعد فترة كبيرة يتدرب ويخطط في إنه إزاي يقدر ينفذ الفكرة الجديدة دي. ففي سنة 1998 وتحديدا في لندن السلطات البريطانية اعتقلته وهو بينفذ عملية سرقة، ولكن بجواز سفر مزور تحت اسم جونزالو زابتر. ولأن دي كانت المرة الأولى لجونزالو إنه يتقبض عليه،
فقدر يخرج بكفالة على ذمة القضية بكل سهولة. وفي سنة 1999 تم إطلاق سراح رجل اسمه سيزار أورتيجو بعد ما اتقبض عليه داخل مطار هيثرو بسبب استخدامه بطاقة ائتمان كانت مسروقة من دولة اليابان، فتم تغريمه وقتها ب 400 جنيه استرليني، وبعدها تم إطلاق سراحه من المحكمة. هتقول لي طب ازاي كارلوس كان في الوقت ده بيستخدم اسماء مستعارة مختلفة من غير ما حد ما يكشفه او حتى يبحث عنه؟ هقول لك يا صديقي بكل بساطة ان في الوقت ده التكنولوجيا كانت لسه في بداياتها، حتى نظام البحث الآلي عن طريق بصمات الأصابع ما كانش لسه اشتغل في معظم شرطة بريطانيا، فكان البحث كله بيتم عن طريق الدفاتر والورق. وطبعا الموضوع ده خدم كارلوس بشكل كبير في انه يقدر يستخدم اسماء مستعارة وجوازات سفر مسروقة عشان يقدر يتنكر ومحدش يقدر يكشفه. المهم بعد مرور سنتين من وقعة القبض عليه داخل مطار هيثرو، كارلوس رجع لندن تاني باسم مستعار وجديد، وقدر وقتها ينفذ عملية جديدة ويستحوذ من خلالها على مجوهرات وساعات قيمتهم كانت معدية أكتر من 40 ألف جنيه استرليني، وكمان قدر يسرق مبلغ 15 ألف جنيه استرليني كاش ويختفي. وكانت من ضمن المسروقات دي بطاقة بنكية راجعة لشركة أمريكان إكسبريس، أجر من خلالها سيارة فخمة جدا وخد بعضه على المطار وحجز تذكرة لفرنسا وقدر يهرب منهم. ولما وصل على باريس قعد هناك فترة ونفذ كذا عملية، وبعدها أخد بعضه وهرب على مدينة لاس فيجاس الأمريكية. ولما وصل هناك للاس فيجاس واللي معروفة بمدينة الصخب والطرب، قعد هناك فترة يشتغل وزود حجم المسروقات لأكتر من 200 ألف جنيه استرليني على هيئة فلوس ومجوهرات وأشياء ثمينة. وخلاص بعد ما لقى نفسه إنه مطلوب والشرطة بتدور عليه في كل مكان، قرر في نوفمبر سنة 2004 إنه يرجع تاني على لندن ويستقر فيها. بس اللي كارلوس ما كانش عامل حسابه وقتها هي إن الشرطة في لندن كانت مستنياه يظهر في أي وقت تاني عشان تقدر تتمكن منه. المهم لما وصل هناك على لندن، كارلوس مبطلش العادة بتاعته، فعلى طول أخد بعضه وراح لفندق فاخر وقدر يسرق أشياء قيمتها كانت أكتر من 36 ألف جنيه استرليني. وفي يوم من الأيام وبعد السرقة دي وتحديدا في 20 ديسمبر، واحد من الضباط كان ماشي في الشارع وقدر يتعرف على شكله لأنه شافه قبل كده كذا مرة، وساعتها شك فيه إن هو ده الشخص اللي مطلوب القبض عليه. فعلى طول الضابط مسكه واعتقله، وبعد ما فتشوه اكتشفوا إن الجاكيت اللي كان لابسه ثمنه كان أكتر من 2000 جنيه استرليني، وكان متبلغ عليه من ضمن واقعة سرقة حصلت في أحد الفنادق. المشكلة كلها إن في الوقت ده كارلوس ما كانش عنده أي اسم مستعار أو حتى أي جواز سفر جاهز يقدر من خلاله إنه يتنكر بيه. واكتشفوا كمان في حوزته مجموعة من البطاقات البنكية والساعات الفخمة وجواز سفر روسي وأسباني، وكمان مجموعة كبيرة من الفلوس والعملات المختلفة اللي كانت مسروقة. وخلاص كارلوس وقتها أقر بإنه مذنب واعترف بإن هو اللي سرق كل الحاجات دي. وفي شهر إبريل سنة 2005 تم الحكم على كارلوس بالسجن لمدة 3 سنين ونص. ولكن المفاجأة يا صديقي إن بعد شهرين بس من سجنه، ولأن السجن ده كان منخفض الحراسة، كارلوس قدر يهرب عن طريق إنه ادعى إن في آلام في أسنانه وإنه لازم يكشف في أقرب وقت ممكن. وفعلا لما طلع في منطقة السجن المفتوحة، كارلوس قدر يخدع الحارس ويتمكن من الهرب منه. وبعد مرور 10 أيام من هروبه، كارلوس اتمكن إنه يدخل لدولة أيرلندا ويستقر في العاصمة دبلن بجواز سفر مضروب لشاب أسباني عمره 25 سنة. وطبعا بهوية جديدة وسن جديد ودولة جديدة، المجرم ده ابتدى من جديد في تنفيذ عملياته. وفي يوم 16 يونيو سنة 2005 كارلوس اتوجه لأحد الفنادق الشهيرة في مدينة دبلن وابتدى في تنفيذ العملية. وكالعادة وبكل ثقة طلع فوق في أماكن أفخم الأجنحة اللي موجودة، اللي سعر الليلة الواحدة فيها كان معدي 1000 جنيه استرليني. فاستهدف جناح من الأجنحة دي واللي كان مقيم فيها زوجين من جنسية أمريكية مع أطفالهم وجدتهم. فكارلوس فكر في فكرة جديدة، وهي إنه يروح لعاملة النظافة ويحاول إنه يقنعها إن هو أخوهم الكبير ويا ريت إنها تقدر تساعده وتفتح له باب الجناح لأن هم كلهم كانوا خارجين. ولكن يا صديقي عاملة النظافة في الوقت ده كانت ذكية جدا، فكانت مصرة على رفضها وقالت له إنه لازم ينزل تحت لموظف الاستقبال عشان هم الموظفين اللي مسؤولين عن مفاتيح أبواب الغرف. وفعلا كارلوس بعد ما فشل معاها
أخد بعضه ونزل عند منطقة تجمع العملاء. فبعد ما راقب العيلة دي وعرف عنهم كل المعلومات اللي هتفيده، دخل بعدها على موظف الاستقبال واتكلم معاه شوية بكل ثقة، وقال له إن هو أخوهم الأكبر، وأثبت له ده بكل البيانات والمعلومات اللي قدر يجمعها عنهم. وزي ما قلنا قبل كده إن الموظفين هدفهم الأساسي هي إرضاء العملاء بأي طريقة. فموظف الاستقبال لما سمع منه الكلام ده واتأكد من المعلومات اللي هو قالها له، بكل سذاجة اداله مفتاح الجناح وقال له نورتنا يا فندم، وتقدر تطلع فوق على الجناح. ففي لحظتها كارلوس شكره جدا وأخد بعضه بسرعة وفتح الجناح بعد ما اتأكد إن مفيش أي حد قاعد جوه منه. وأول ما كارلوس ما دخل جوه سرق كل حاجة وأي حاجة كانت بتيجي قدامه، وبعدها بكل بجاحة كلم مسؤولين الأمن عشان يفتحوا له الخزنتين اللي موجودين جوه الجناح، بحجة إن الأطفال لعبوا في الأرقام السرية وللأسف اتغيرت. وبعد كام دقيقة بس موظف الأمن طلع له فوق على الجناح وفتح له الخزنتين ومشي. وأول ما الموظف ده ما نزل، كارلوس سرق كل محتويات الخزنتين وأخد كل حاجة كانت موجودة قدامه، زي جوازات السفر الأمريكية وبطاقة بنكية كانت من نوع أمريكان إكسبريس، وخاتم ياقوتي كان ثمنه غالي، و2000 جنيه استرليني كاش. وبعد ما أخد كل حاجة وحرفيا سرق كل حاجة موجودة جوه الجناح، نزل بسرعة من الجناح وساب الفندق وهرب. وعلى طول أخد بعضه وراح على البراندات الغالية اللي موجودة في وسط المدينة، واشترى عدد كبير من الملابس، وراح لمتجر مجوهرات شهير واشترى ساعة رولكس قيمتها كانت 16,000 يورو. ففي اللحظة دي يا صديقي كارلوس اشترى بضاعة بأكتر من 20,000 جنيه استرليني، ده غير ال 16,000 يورو تمن الساعة الرولكس الفخمة. وكل ده كانت من البطاقة البنكية اللي هو سرقها. فالعيلة الأمريكية اكتشفت موضوع السرقة في وقت متأخر جدا، اكتشفت السرقة في اليوم الثاني وهما ماشيين وبيلموا الشنط. فعلى طول بلغوا إدارة الفندق بكل اللي حصل، وبعدها الفندق بلغ السلطات بكل حاجة. فالمحققين ابتدوا بالتحقيق في الواقعة دي لحد ما قدروا يتتبعوا كل العمليات الشرائية اللي قام بيها كارلوس من خلال الكارت البنكي المسروق. وفعلا يا صديقي التتبع ده فادهم في أهم حاجتين. أول حاجة قدروا يتعرفوا على شكله من خلال كاميرات المراقبة اللي موجودة جوه المحلات، لأن للأسف يا صديقي كارلوس شكله ما كانش باين في كاميرات المراقبة بتاعة الفندق. وتاني حاجة يا صديقي إنهم حصلوا كل الفواتير الأصلية اللي كارلوس اشترى بيها، واللي بنسبة كبيرة هتحتوي على بصمات الأصابع. ولسوء حظ كارلوس في الوقت ده، المحقق اللي كان ماسك القضية كان عنده خبر هروب أحد كبار المحتلين من سجون إنجلترا، واتضح له وقتها إن الطريقة اللي قام بيها المجرم في تنفيذ عملياته هي نفس الطريقة اللي نفذ بيها العمليات هناك في لندن. فالمحقق وقتها بطريقة ما كان متأكد بنسبة كبيرة إن هو ده المحتال اللي قدر يهرب من السجن في لندن. وبناء عليه المحقق بلغ وحذر بقية الفنادق المجاورة ونشر صورته عشان محدش يتخدع فيه ويسرقه. وفعلا بعد أسبوع بس المحقق اتفاجئ إن فندق من الفنادق اتصل عليه وبلغه وقال له إن الصورة اللي عندنا مطابقة لشكل شخص موجود عندنا هنا في الفندق، فياريت تيجي بأقصى سرعة قبل ما الشخص ده ما يقوم ويهرب. وفعلا يا صديقي المحقق وقتها وصل الفندق في الوقت المناسب وقدر يعتقل كارلوس بنتانكور. وأول حاجة المحقق شافها هي الساعة رولكس اللي المجرم اشتراها بالبطاقة البنكية المسروقة، ده غير كمان إنه لقى معاه جوازات السفر الأمريكية اللي كان متبلغ عنها. وكالعادة وزي كل مرة كارلوس قدم نفسه للمحقق باسم أليخاندرو كوينكا، وقدم له كمان جواز سفره الأسباني الخاص بيه، لدرجة إن الضابط نفسه قال بعد كده لولا إن عارف شكله اللي منشور في الجرايد البريطانية وإن الشخص ده محتال وهربان من السجن لكنت صدقت كل كلمة هو قالها لي. وبعدها الضابط ده أخد أول إجراء وأهم إجراء، وهو إنه أخد بصمات الأصابع وصوره صور شخصية، وبعت الصور دي والبصمات لشرطة لندن عن طريق الانتربول الدولي عشان بس يتأكد إن هو ده المجرم اللي هربان من السجن. وعلى طول شرطة لندن ردوا عليه وأكدوا على هوية المجرم وقالوا له إن هو ده الشخص اللي اسمه كارلوس بنتانكور. وبالتحقيق معاه المحقق اتفاجئ بشخصية كارلوس الغريبة اللي كل الموظفين وصفوه بيها. فكان طول الوقت كارلوس هادي مش متوتر، كلامه كان كله مقنع، زائد كمان إنه كان شخص خجول وذكي. وكان كل هدفه في الوقت ده يا صديقي إنه يخرج بكفالة على ذمة القضية بأي طريقة،
وبعدها يسيب البلد كلها ويهرب. ولكن لحسن الحظ المحقق ده كان ذكي جدا، وأوهمه إنه ما يعرفش أي حاجة عن هويته الحقيقية، وإنه مصدق كل كلمة هو بيقولها. ولما جت اللحظة المناسبة اللي خلاص المحقق أقام ضده أدلة قوية، قال له بكل بساطة: خد بالك، أنا عارف أنت مين. أنت اسمك خوان كارلوس جوزمان بنتنكور، أنت شخص كولومبي وهربان من السجن في لندن، زائد كمان أنت مطلوب في عدد كبير من الدول المختلفة على مستوى العالم زي إنجلترا وفرنسا واليابان والولايات المتحدة الأمريكية. طبعا كارلوس أول ما سمع الكلام ده فضل مبلم ومصدوم، وما ردش عليه بولا كلمة. بعدها المحقق قدم ورقه كله للمحاكمة هناك في أيرلندا، وبالفعل يا صديقي تم الحكم وقتها على كارلوس بنتنكور بالحبس لمدة 3 سنين. وبعد ما قضى كامل العقوبة هناك في أيرلندا، منظمة الانتربول الدولي اتواصلت مع بقية الدول اللي كارلوس مطلوب فيها عشان يتم تسليمه لكل دولة، ومن خلالها يتم تطبيق العقوبات المناسبة اللي ارتكبها على أراضيها. فكانت أول دولة من الدول دي هي فرنسا. ولكن في 2006 وبطريقة غريبة، بعد ما تم تسليم كارلوس بنتنكور لفرنسا، اختفى فجأة وما ظهرش تاني، وفضل مختفي على الحال ده ومحدش يعرف عنه أي حاجة، لحد ما في سنة 2009 ظهر كارلوس بنتنكور مرة تانية بعد ما تم القبض عليه في ولاية فيرمونت الأمريكية وهو بيحاول يعدي الحدود. وادعى وقتها انه عبر الحدود الدوليه ما بين كندا وامريكا بطريق الخطا بعد ما عربيته ما عطلت وقتها في نص الطريق. وفي يوم 9 يونيو سنه 2010 كارلوس بنتنكور اعترف بانه مذنب في قضيه الدخول للولايات المتحده الامريكيه بطريقه غير مشروعه، ونتيجه لده كارلوس ممكن يواجه عقوبة السجن لمدة 10 سنين. ده غير كمان إنه مطلوبه بشدة في كذا دولة تانية زي كندا وكولومبيا واليابان والمكسيك وروسيا وتايلاند وفنزويلا. يعني بمعنى أصح كارلوس احتمال يقضي بقية عمره كله ما بين السجون في مختلف دول العالم. وبكده يا صديقي نكون وصلنا لنهاية قصتنا النهاردة. فيا ريت لو القصة عجبتك ما تنساش اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان تظهر لك كل القصص الجديدة أول بأول. ولو لسه فيكم نفس وعايزين تستمتعوا أكتر، هسيب لكم هنا قصة مميزة جدا تقدروا تتفرجوا عليها وتستمتعوا بيها. وكالعادة يا صديقي ما تنساش تقول سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. كان معاكم أخوكم محمد. سلام.